عليك عليهم وياه قلت له مو. ما أنا اليوم طلبت. شو اسمك؟ شو اسمك؟ طلبت اجازه انا اليوم. منين طلبت اجازه؟ من هذا السيد المعلم. شو اسمه؟ ها، ابو نداه. ابو نداء. انت شو اسمك؟ اني؟ ايه. انا اسمي جميل حماد. جميلة؟ إيه، من لواء الرمادي. من الرمادي. ايه. ايش قد بيا صف؟ ها؟ يا صف انت؟ والله يا بصف هذا الابتدائي. يا هو؟ صف الابتدائي. يا صف يعني؟ ما اعرفه، هو هذا الابتدائي يسمونه. انتم امية لو كليه؟ لا، انا امية مو كليه. والله. زين، شنو انطونكم تدريس مثلا؟ والله انطتني هاي محاضرة وانطتني هذا قالت تكتبي، والله ما اعرف، صرت غير هذا المجعمص. شنو مجعمص؟ هذا ابو ذويل وابو ذويل. ابو ذويل شنو؟ ما ادري، هذا يسمونه فيه. ايه. وهاي الخمسة دويره. الدويره، ايه. وانطتنا موضوع تعمصوا، ما شلون، انت مو يمك هو هذا. شو اسمه؟ تعمصوا. تعمصوا شنو؟ تعمصوا لله، ما شلون. واعتصموا بحبل الله؟ اي. شنو هو؟ تمعصوا. شلون؟ تمعصوا. بالمساحه كلها شوف. شلون؟ تمعصوا. شلون؟ تمعصوا لله. لا، اعتصموا. تمعصوا لله الحبل اللي ما شلون. ارجع ورا. ايه. مبين. يا موضوع شو اسمه؟ تمعصوا. تمعصوا شنو؟ هاي مكتوبة بالدفتر. واعتصموا. اي، هي هاي. اعتصموا بحبل الله. اي، تمعصوا بحبل الله. بعد. والنوبه الاخرى. شنطوش؟ والاخرى. شنو بعد شنطوش؟ هي هاي قال حروف. اي، وجرغافيه. جغرافيا؟ اي، وهاي الحروف. ايه. اي، تحضير. وانت شو مو مداومه اليوم؟ واليوم عندي اجازه والله. لا. والله طلبت من الاستاذ اسماعيل اجازه والله. ايه. المدير. من المدير، مدير. تبي صف هسه؟ اني؟ ايه. والله يابا ما اعرفها، من رئيس الابتدائي، لا، هاي شو اسمها؟ اول ابتدائي. اول ابتدائي. ايه، اذا رحت للثاني ايش راح تسوين؟ ها؟ اذا رحت للثاني. شو اسوي؟ ترك التعليم، انت مو معلم. ايه. هو جاي يعلم بيك هسه على هو ترى مو تشوفهم وياه هاي الطلاب هاي يقولون هاي يلعبوا بصف الاول. يا. اي والله. هذا اللي يسوون يقرن، شلون؟ واني بس قاعد لي هيك وقاعد حاط ايدي على وجهي وحاط الكتب مصفطها، ما اكتب ما تكتب، وقاعد لي هيك. ام عماد انتبهي. اي عيني، اي عيني، اي. هاي شنو العصفور؟ اقول هذا ابو ذويل. ابو ذويل شنو؟ هذا اللي ابو ذويل. اي، هذا ما ابو ذويل. منا هيك قايل كله هيك. فيل. اي، وهاي اي، وقومتني قالت جيد جدا. صفقوا. إيه، صفقوا له، إيه، 10 10 10 من 10. صفقوا ليش؟ إيه. تضحك.